مواكبة منها لكل ما يدور في مدينة القصر الكبير من أحداث ووقائع لما بعد نتائج الانتخابات الجماعية 4 شتنبر 2015. نتطلع وإياكم من خلال هذا الروبورتاج إلى رأي ساكنة مدينة القصر الكبير وإلى الرسالة التي يودون أن يوجهوها إلى رئيس المجلس البلدي القادم. نترككم الآن مع بعض آراء ساكنة. بالنسبة لرئيس المجلس البلدي القادم، ان شاء الله الرحمن الرحيم، انا كنوب على الساكنة القصر كامل، كفانا من الانانية وكفانا يعني من الانسان كيشوف غير راسو، كيشوف غير مصلحته. الساكنة القصر كبير والشاب ديال القصر كبير محتاج لواحد بامس الحاجة لواحد المشروع اللي هو كبير وكنتمناوه كاملين، هو منطقة صناعية في القصر. البنية التحتية ما كافياش. حنا كنتظروا واحد المنطقه صناعية اللي تهز واحد العديد من الشباب اللي هو لا مجال ما عنده فين يمشي من غير القهاوي، من غير هذا، ونقلوا من الهجرة لخارج مدينة القصر كبير ان شاء الله يا رب الرحمن. احنا فرحانين بهذه الانتخابات هذه وفرحانين الحمد لله. مدينة القصر الكبير عاد غيوقع واحد التغيير فيه، وحنا كنتمناو التغيير يكون لصالح المدينة القصر الكبير. هذا هو الاهم، وحنا اللي غادي يطلع مرحبا به، اللي غيخدم لنا هذه البلاد وغيخدم هذا الشباب وغيعطي واحد النفس جديدة لهذه البلاد مرحبا. هذا هو الاهم اللي كنبغيو حنايا يكون في القصر الكبير، وحنا مشوقين للتغيير عاوتاني، نشوفوا الجديد، ما كرهناش، وهذا الشيء اللي كاين. شكرا. ونطلبوا الله، يعني احنا ما محيزين لشي واحد، يعني كاملين ولاد البلاد مرشحين، واللي طلع يعني المهم هو انه يشوف البلاد ويحاول يتواصل مع المواطنين ويعني ويقسم الاوقات ديالو، يعني كل week-end يمشي لواحد الحي، يشوف المشاكل ديالو، يتلاقى مع الاعيان ديال البلاد ويقرب لعندهم اكثر. الشيء اللي كنطلبوا يعني، وانت عارف يعني اي منتخب كيكون يعني الساكنة كترجى منه شي حاجة اللي يعني نطلبوا يكون احسن، نطلبوا يكون اللي يجيك احسن، ولو يعني يكون شكون ما كان. حنا ما متحيزين لشي واحد، ولكن نطلبوا الله الخير يعني. والرسالة اللي نبغي نقول للرئيس اللي غيجي ان شاء الله بحول الله هو ان المدينة المشاكل ديالها واضحه، يعني ما كايناش شي حاجة مستورة، يعني كل شيء راه واضح. يعني كاين تجار المتجولين كيخصهم يعني المشاكل ديالهم تحال، كيخص مثلا يعني يحاولوا مثلا يستقطبوا لنا شي zone industrielle هنا في القصر، يعني شي منطقة صناعيه. انت كتشوف دابا كاين فائض ديال المعامل اللي كاين في طنجه، يعني الناس ما جبروش فين يديروا المصانع. علاش ما يديروا لنا شي هنايا، نعم سيدي، شي واحد المنطقة صناعية اللي يمكن نستافدوا منها حتى الشباب ديال المدينه؟ حنا كنشوفوا هنايا كاين معمل واحد كنشوفوا 10 طوبيسات خدامين، يعني الا زدنا واحد الخمسة المعامل ربما ما غيبقاش عندنا البطاله. المشكل الامني يعني راه محلول، يعني عندهم مربوط من المشكل الاقتصادي، يعني لا تحل المشكل الاقتصادي تحل المشكل الامني. هذا هو المهم. المجلس البلدي، انا كنقترح بكل صدق وبكل امانه رئيس المجلس البلدي يكون انه يجي يعطينا واحد جديد في البلاد ديالنا، سواء من ناحية اقتصادية او من ناحية اجتماعية او من ناحية تربويه، لان ولادنا كيخصنا نربيهم في واحد المدينة اللي غادي تعطيهم المزيد من العطاءات والمزيد من توسع لهم جميع المجالات، سواء الفكرية ولا الادبيه، تعطيهم دور الثقافه، دور النشر، دور الشباب مع المدينة ديالنا. خصنا ولادنا فين يكبروا، فين ينميوا الافكار ديالهم، لان هذا الخصاص اللي كنعانيو منه في المدينة ديالنا راه كيخلق لنا مشاكل لولادنا. ما كيلقاو لا دور الشباب، ما كيلقاو لا دور الثقافه، ما كيلقاو حتى حاجه. دابا الرئيس اللي كنقترحوا يجي، الله يجازيه بخير، يخدم لنا المصالح ديال وليداتنا مستقبلا. بغينا القصر يكون مزيان ويتشهر تا ويتقدم. بغينا هذه الحالة اللي حنا فيها واخا هكاك الحمد لله عليها، وكيجيو يجريو علينا من هنايا، ما عطينا شي بلاصة اللي غنكونوا فيها ما حتى حاجه. حنا هنا معذبين، فهمتي؟ بغينا قصر، حنا بغينا القصر ديالنا يتنظم ويزيان ويولي تا هو ثاني بالمشاريع ديالو، يولي تا هو بالمعامل ديالو بحال المدن الاخرى. القصر يعني فيه الفوضى بزاف، كريساج، بنادم تيخرج يصلي، فهمتي، تيتعرضوا ليه رغم ان ما عنده حتى ريال في الجيب. وتنتمناو التوفيق لهذا سعادة الرئيس ويخدم لنا البلاد مزيان، والله يوفق الجميع. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم. بغينا نسولوك على الرسالة اللي بغيتي توصلها لرئيس المجلس البلدي اللي ماجي ان شاء الله هذه الايام. حنا بغينا صحنا قصار ودرنا المعامل والشركة وداك الشيء اللي بغينا حنايا. صافي، بغينا صحنا القصار ديالنا وصافي، مابقاش حنايا مرميين. مره. السلام عليكم. بغيت هادشي نوصلوا للرئيس البلدي que les gens هنايا, la plupart هنايا بغينا نكونوا مزيانين هنايا في القصر الكبير, que la plupart des gens qui sont au Maroc هنايا في القصر الكبير كيهاجروا البلد ديالهم, كيمشيو يسكنوا اكثر مدينة مراكش ولا طنجه, وحنا في بلادنا في القصر الكبير ما عندنا فين نمشي. 18 عام وانا في الغربة في فرنسا, j'ai vécu en France 18 ans, maintenant je suis قصر كبير, mais la vie c'est comme ça. On veut un peu, on s'aide, que رئيس البلدي بجهد الله نتعاونوا مع بعضياتنا ونتحدوا مع بعضياتنا على بلادنا وعلى القصر الكبير باش حنا ما نبقاوش هايدا. كل واحد عنده les problèmes هنايا. كاينه la plupart des gens بحالنا حنايا, مثلا انا عندي نص الحياة ديالي في الغربه, جبرت راسي هنايا, لا خدمة لا ردمه, عندي والديا وخوتي كلشي على برا, ولكن بغينا نتشجعوا مع بعضياتنا وبغينا نديروا شي حاجة للشباب ونتعاونوا مع بعضياتنا ونبينوا شي حاجه. راه كاينه لا خدمة لا ردمه, هادشي اللي كاين. بغينا بنيه تحتيه فاعله خاي, وبغينا ما يكونش مثلا المصالح ديالو, يقضي المصالح ديالو هو ويسمح في المدينه. راه المدينة مهمشه بزاف من ناحية الامن, من ناحية البنية التحتية ما كايناش, من ناحية المرافق الدراري ما اي حاجة ما كايناش. اللي قلبتي عليه هنا ما كايناش. الناس كيهجروا من هذه المدينة كيمشيو لبلاصه اخرى, الناس التجار كيمشيو بحالهم, حنا ما عندنا فين نمشيو. هذه المدينة هذه ديالنا, خصنا رئيس المجلس البلدي يهيئ المدينة اللي خصو يهيئ للساكنه. بغينا يخدم بالنيه, يخدم بالنية ويخدم بالصفا, ماشي يقضيو المصالح ديالهم وكيمشيو بحالهم, كيخليونا حنايا ما عندنا تا انتخابات, ما بقيناش نبغيو نصوتوا على الناس على هاد اللي ما كيخدموش بالنيه. وبغيناهم يخدموا بالنيه, زعما لا بغاو يخدموا بالنية راه ربي غيوفق كل شيء, ولكن راه خدموا بالتحرميات وقضيو على المصالح ديالهم راه ربي ما يطلع حتى شي واحد, وهكا غنبقاو القصر, وبخصوص القصر هكا غيبقى القصر راه مكرفص ما فيه حتى شي حاجة هي هذيك. رسالة كنوجه بالنسبة للرئيس, كنتمناو أن المدينة تزيد القدام, إصلاح الشوارع يعني الأزقة, الأمن, زاد الأمن والناس, عدم المشاكل, ومدينة كبيرة وعندها تاريخ, وكنتمناو أنها تزيد القدام. نتمناو هاد الرئيس اللي غادي يجي يجيب شي جديد معاه والمدينة تحسن وتكون على احسن مستوى, حيت المدينة ديال القصر الكبير مدينة عندها تاريخ, مدينة كبيرة وعندها تاريخ كبير. بصراحة حنا باغيين بزاف الحوايج. اول حاجة كتهم الشباب, باغيين بزاف الحوايج ديال تهم الشباب, بالنسبة للتطور داكشي اللي جاي في المستقبل, يوفروا لهم بزاف ديال الحوايج, مثلا المؤسسات يزيدوا يطوروهم, داكشي التكنولوجيا يزيد يتوفر في المدارس, بزاف الحوايج في المجتمع كتحتاجو المجال الصناعي, مثلا دابا قصر الكبير ما فيهش بزاف ديال, ما فيه غير معمل واحد, باغيين بزاف باش يوفر اليد العاملة لابناء القصر الكبير. بالنسبة لي كنشوف باللي بزاف ديال الحوايج باقي ما كايناش في القصر, طرقات, يعني بالنسبة للمدرسه, اي حاجة ما متوفراش فيها, يعني المدرسين, بزاف ديال الحوايج باقي ناقصين بزاف. السلام عليكم. بعدا وكنبغي انا ال message اللي غنبغي ندوز لهذا الرئيس اللي غيكون من بعد, بدون غض النظر عن انه شكون اللي غيكون, واش من اي حزب ولا كينتمي لاي حركة ولا هذه, حنا كنبغيو اي واحد اللي غيجي يكون الرجل المناسب في المكان المناسب باش انه يخدم بالبلاد ويزيد بالمدينة ديال القصر الكبير, لان مدينة كنلاحظوا مهمشه بواحد الطريقة بزاف, وكنتظروا منه انه يحد من معدل الجريمة اللي كاين في المدينه, لان الامن ما بقاش, الناس كتمشي في الطريق ما عندهاش الامن, ما تيقاش في راسها في المدينة ديالها. وكنتمنوا الراجل اللي يجي يكون عندنا فيه واحد الثقة ويخدم المدينة بواحد الشكل اللي مزيان واللي يزيد بالمدينة القدام والسلام عليكم. شكرا. اخي انا كنبغي الرئيس اللي غيجي دابا يصلح لنا المدينه, يصلح, يخدم الشباب, فهمتي, يصلحوا لنا الشوارع, يكونوا شوية المدينه, راه المدينة مرة راه مكرفصه, فهمتي, يخدموا الشباب, يجمعوا هاد الناس اللي هما حمق مساكن في الشوارع مرميين, فهمتي, يزيروا لنا شوية البوليس. البوليس راه ما مزيرين, خصهم يزيروهم. الا كانت شي كسيده ما تجي l'ambulance تيموت, عاد يجي ديك عاد تجي l'ambulance. البوليس عاوتاني راه ما تما خدمه, راه الخدمة مرة مكرفصه مكرفصه, ما عندي ما نقول لك. السلام عليكم. بغينا هاد الصراعات هاد اللي واقعه خصنا تكون صالح المدينة قصر الكبير, وخصنا الامن وخصنا الاستقرار, راه حنا ما مامنينش في هاد المدينة هادي. السلام عليكم. الرسالة ديالي باغي نوصلها لرئيس المجلس البلدي ديال القصر الكبير اللي يجي ان شاء الله، نتمنوا له التوفيق في العمل ديالو ويوفر لنا اول حاجة البنية التحتيه، يوفر لنا مساحات خضراء، يوفر لنا نهار من نحتاجوه نوقفوا معاه، فهمتي، نهار من نحتاجوه نصيبوه في البلديه، ما يتخبعش منا، يكون دائما حاضر معنا، ما يديرلناش اعتذارات راه هو ماشي هنا راه هو غايب. وزائد حاجة يوفرنا الامن، هضرت هو عليه. ومن ناحية ديال السبيطار سوا يهضر عليه، فهمتي؟ وهادشي اللي كنطلبوا منه. شكرا. حنا كشباب مدينة القصر الكبير غيورين على هذه الحاضرة. الرسالة اللي كنوجهوها للرئيس المجلس البلدي في المستقبل هو انه يهتم بجميع الميادين. بالنسبة للميدان الاجتماعي، تقليص من نسبه البطالة والفقر والجريمه. بالنسبة للمجال الاقتصادي، انشاء معامل ومنطقة صناعيه. بالنسبة للمجال الرياضي، انشاء ملاعب للسكان والاطفال يمارسوا الرياضة ديالهم فيها، وان شاء يخدم بكل مسؤولية ونزاهه. بسم الله الرحمن الرحيم. اول بعد الرسالة اللي نوجهوها للسيد رئيس المجلس البلدي اللي غادي يكون عندنا ان شاء الله تعالى في مدينة قصر الكبير، هو اللي خصو يوجدنا واحد المنطقة صناعية اللي تكون يخدم فيها الشباب مدينة قصر الكبير، لان حنا كنشوفوا مدينة قصر الكبير ولا عندنا واحد عجز ديال البطالة اللي كنشوفوه هنا من عند الشباب، وخنا نشوفوا يمشي على المشروع اللي كاين في مدينة قصر الكبير، على هذا المشروع اللي عندنا هنايا، على اتمام جميع المشاريع اللي دابا تم الانجازات ديالها. وكنتمناو من الله عز وجل باش يكون شي رئيس مجلس البلدي اللي يكون في المستوى، اللي يخلينا هذه المدينة ديالنا تبقى مدينة ديال العلماء، وتبقى المدينة اللي دائما كيفتخر بها الكبير والصغير.